سولفت ويا وقلت له الموت ضافك، قال لي ما رجع الضيف اش ما يصير، طبع القاع تتلقى المساح وتلبس الطعنة جفن، حتى تثمر روحها بشتلة عوافي يعيش بيها انسان عاشق للوطن، بالرغم ما هي تتحمل الثمن. وكمل الجملة اللي بعدها: أنا متنطر يجيني من هد ما شفت الوطن بي أزمة صارت، من بعض أشباه تهوى العيشة بالذل، سدوا آذان الضمير بيوم سمعوا هالهلن، وشتموا الغيرة لمن اشتموا الدولار بيدين الزمن. ولذلك قررت أقعد بقاعة امتحان، الأسئلة تنكتب بأقلام الرصاص، وشرط بالدم من نجاوب والضمير اللي امتحن، والشهادة تستلمها من الإله بنصف عمرك، مو نهاية كل سنة وتنطر غدا. وجاوبت علي اجن والما اجن، لأن قار المادة من أول حرف حد الشهادة كان بيها دار فقرة، وغاد من البيت الأبيض بالرغم ما لونه أسود أنا أشوفه وبي ملاحم للفتن. ومن بعدها تخرجت والحمد لله، وطلع تعييني على الساتر مقاوم، وامتيازاته مرقط جعبة متروسة مخازن للستر يحمن سلف، وراتبي يكفي الكروت ويسد إيجار السكن. ومن بعد كل هالسنين وعشرة الصمت المدوي قرروا بس ما يهمني، لأن ماخذ ثار لي قدام من تجار دمنا، وأدر باكر ينحجن. وراهنوني على قتلي وأبد ما قدروا علي مقابل كسبت الرهن، ولو طياراتهم بي ابتدن حد ما انتهن، كان لي هسه القواعد يصيحن احنا بشاربك يا المتقن لعبة الفن. المهم هساني بجنة عدن، وتركت خلف زلم بس الله يستر، نشفوا ريج العدو وعيونها لينا البجن، لكن تهضمن بعض اللسن بيت شمتن. باكر تبين الحقيقة من يحضرن كل مواقفنا المضن، المسير والصواريخ المشن أول أمس كان انتسابيج العركنة، ثار بدوي ثارنا وما ينسن. الصدق والوعد والعركة الكبيرة أبشركم هسه راحن يبتدن. وترتفع روس النشامة، والوطن يتبرى من الروس ذيك اللي وطن. وانا متيقن بأن أمريكا وإسرائيل إلهن يوم لازم ينمحن، ويبقى توقيع الشهيد بخنصر أحمر. هنا كنا نمتحن، هنا كنا نمتحن.